اولا خصنا نعرفو les objectifs ديال كل فريق. l'objectif ديال الزمالك هو الانتصار، كاين شي نتيجة اخرى وانتصار جوج ديال الاهداف، هذا كنا متوقعينه، خصوصا انه الشوط الاول كيحاولوا يضغطوا ما امكن باش يقدروا يسجلوا، وكانت واضحه، كانت une motivation، وكان صعيب انك تقدر تقاومها خصوصا في الشوط الاول. وهذا هو السيناريو اللي كان متوقع. كنا حاولنا باش نشوف des contres، مشينا في trois situations، وحده ديال فاكا، وحده ديال زياش، وحده ديال الاميرات. malheureusement ما قدرناش نسجلوهم، لو سجلنا كان ممكن ناخذ الكره اكثر. mais الشوط الثاني كنا حسينا انه عزام غادي يغامر وغادي يخرج، mais كنا خصنا نحرمو من الكره، يخرج ما يبقاش الكره، وهذا هو السيناريو اللي تحط من الشوط الثاني. قدرنا ناخذ الكره اكثر، نخليوها عندنا ونخليهم يجريو ويتعبوا وواحد الوقت يدوز، وما شوية شوية كيفقدوا الامل، وهذا اللي تأتينا وقدرنا نسجلوا جوج ديال الاهداف اللي هدف اللي خلانا مرتاحين اكثر، وهدف ثاني حتى الاخر دقائق. mais على العموم كنظن انه la gestion ديال المباراة توفقنا فيها الحمد لله، واللاعبين مجهودات كثيرة، خصوصا من بعد جوج ديال الكويات اللي كانوا صعاب طوال عذبونا، mais الحمد لله النتيجة اليوم ايجابية تقول يخلينا دابا نرجعوا للمنافسة في البطولة.